عليكم. ما زلنا مع لي بريباراسيون دي سيتون وننتقلوا الان النقطه الثانيه اللي هي ابارتي لا هيدراتاسيون الى هيدروبوراسيون دي زالسين. هنا جوج ديال النقط، لا هيدراتاسيون لا هيدروبوراسيون. نبداو بالاولى اللي هي لا هيدراتاسيون، نبداو بالنقطه الاولى اللي هي لا هيدراتاسيون. فملي كيقول لك شي واحد اشنا هي لا هيدراتاسيون هو ماذا؟ هو لاديسيون ديال H2O، لاديسيون ديال H2O. كيفاش يعني H بلس يو او اش موان. بما اننا كنهضروا على لالسين يعني سيغ تريبليزون. بما اننا قلنا لا هيدراتاسيون دو تيب ماركوف نيكوف. مزيان، دابا هادشي واضح، غير انه في لي زالسين في لا هيدراتاسيون غادي نشوفو جوج ديال الانواع. غادي نشوفو لالسين فغي، وغادي نشوفو لالسين الا كان سبستيتيي. هنا جوج حالات. ففي حالة الى عندنا لالسين الا كان فغي، لالسين الا كان فغي يعني كيفاش كيتكتب هو ار سي تريبليزون سي اش. يعني ار سي تريبليزون سي اش وبوجود ماذا؟ وبوجود لاش جي دو بليس. الى عقلتو باقي على القاعدة هي ماذا؟ هي لاش جي دو بليس او لا اش جي اس او 4 ولا اش جي سي ال 2، يعني لاش جي دو بليس او لا اش جي اس او 4 او لا اش جي سي ال 2. هادو كلهم اشنو كيعني لينا؟ انه يعني لاديسيون ديال ماذا؟ لاديسيون ديال H2O، لاديسيون ديال H2O دو تيب ماركوفنيكوف. فكما كتعرفوا جميع انه لاش بليس هذا بما انه هذا سيغما بليس وهذا سيغما موان دو تيب ماركوفنيكوف، يعني لاش بليس غيمشي لهنا و اش موان غيمشي لهنا. اللي كيكون لينا واحد الانول اللي هو ار سي، بما انه سيغما بليس غيمشي ليه او اش موان، ها هو او اش، ثم كذلك دوبليزون سي ا اش اللي زدنا وهو هاد اش اللي عنده. باش نفهمو اكثر شي راه وضحناه في الدرس ديال لي زالسين. ها هو داك اش اللي زدنا، وهذا كيكون لنا اينول. وقلنا دائما لينول كيكون عباره عن انستابل، يعني ما كيبقاش، يعني من بعد انه شنو يوقع؟ هذا غيجي لنا وهذا غيجي، يعني هاد الهيدروجين غيجي من غادي يوقع واحد لا ميغراسيون. اذا اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ار، طلعت معايا مزيان، سي او ثم سي اش 3، ار سي او سي اش 3. اذا من هنا غادي نعرفوا انه دائما في لي زالسين فغي كيعطينا ماذا؟ سيتون ميتيلي. عقل على هذه لالسين فغي، لا هيدراتاسيون دي زالسين فغي ضمن سيتون ميتيلي. غادي نشوفوا الان في حاله اللي عندنا لالسين الا كان ما كانش فغي يعني سيبستيتيي، سواء كان سيميتريك دي سيميتريك ماشي مشكل عندي انا. غادي نشوفوا الان الا كان لالسين سيبستيتيي يعني الا كان ار سي تريبليزون سي، مهما يكون هاد الاخ ممكن يتشابهوا ممكن يكونوا مختلفين. اذا فهاد الحاله ار سي تريبليزون سي ار دو بريم، حنا نديرو انهم مختلفين، يعني انه مثلا ار كبير على ار دو بريم، يعني الا كان هذا ار كبير على ار دو بريم دونك هذا هو سيغما بليس وهذا هو سيغما موان، مثلا هذا هو البيوتيل وهذا هو الايتيل. اذا بوجود اش جي اس او 4 مثلا اش جي اس او 4 على مثلا اش 2 اس او 4، اشنو هنا؟ يعني لاديسيون ديال اش بليس، يعني لاش بليس غيمشي للكربون هذا و اش مو غيمشي لهنا، يعني غادي يعطينا ماذا؟ ار سي دوبليزون سي ار دو بريم.
هنا قلنا انه الان او اش موا يمشي لهنا، دونك غادي يكون عندنا او اش، وهنا غادي يكون فيه اش الهيدروجين، وغادي يجي هاد لهنا، هنا غادي يبقى واحد لا ميغراسيون، غادي يعطينا ماذا ار سي او سي اش 2 ار 2 بريم، اللي كيعطينا ماذا سيتون. اش من سيتون هنا ما ممكنش نحكموا على اش من سيتون، حيت على حسب هاد ار اللي عندنا هنا، مفهوم ولا لا؟ مزيان. لالسين فغي يعني السين، لا هيدراتاسيون دي زالسين كيعطينا في لالسين فغي سيتون ميثيلي، وفي لالسين سبستيتيي كيعطينا ماذا؟ كيعطينا واحد السيتون كوريسبوند، يعني واحد السيتون معين. غننتقل الان النقطه الثانيه اللي هي ماذا؟ لا هيدروبوراسيون. لا هيدروبوراسيون La hydroboration la hydroboration هو l'addition ديال H2O يعني H plus I ou H moins sur triple liaison de type anti-Markovnikov. وهنا غادي نشوفوا واحد الحاله اللي هي ماذا؟ الحاله ديال السنسيبسيتي. اما الالسين فغي راه شفناه في لي زالديد انه بور بريباري دي زالديد، يعني انه الان عندك دير ليا انه غادي تدرس ليا الالسين فغي. الالسين فغي لا، علاش؟ حيت الالسين فغي ما كيعطيناش السيتون وانما كيعطينا الالديد. رد معايا البال. في حين اذا هنا الحاله الوحيده اللي عندنا هو الالسين سبستيتيي. بحكم الالسين سبستيتيي يعني ار سي تريبليزون ار سي تريبليزون سي ار بريم، يعني ار سي تريبليزون سي ار بريم بلس بي اش 3 وبوجود H2O2 و H moins اشنو كيعطينا؟ لاديسيون ديال اونتي ماركوفنيكوف، يعني هذا بما انه نعتبره كذلك ار كبير على ار 2 بريم، دونك هذا هو سيغما بلس، او هذا هو سيغما موان، يعني لاش بلس غيجي لهنا و اش موان غيكون هنا، دونك هنا غادي يعطينا ماذا؟ ار سي دوبليزون سي ار 2 بريم. هنا غادي يكون هيدروجين، وهنا غادي يكون او اش. من بعد هنا غادي يجي لهنا وغادي يبقى واحد لا ميغراسيون اللي كيعطينا في الاخير ماذا؟ ار سي اش 2 سي او ار 2 بريم، يعني كذلك كيعطينا ماذا؟ سيتون. يعني on peut préparer des cétons à partir de la hydratation. C'est-à-dire quoi? La hydratation est pour les alcènes vrais ou l'alcène substitué. Et pour l'hydroboration des alcènes, mais sauf فقط les alcènes substitués. أما الألسين فغي لا، بحكم أنه كيعطينا لي زالديد وشفناه في الدروس الماضية. إذا ننتقل الآن النقطة الثالثة إن شاء الله، وهي à partir d'oxydation des alcools secondaires.